بنام هون انا. خذ معك صبحي وعبود بيسلوك على الطريق. لا لا عقيد ما يعني خلصنا روح هلا. تمر عقيد تمر شرف. عم يسبني لك شباك انت التاني. مين مزعله العبود؟ نصري زعله عقيد. نصري كم مرة قلت لك انا عبود ما بتزعله؟ الله وكيلك يا عقيد ما عم زعله، بس هو بيحشر انفه بكل شيء. شو ما ساوي ما بتزعله؟ عم تسمع؟ تأمر عقيد. يلا راضي لشوف. تأمر. هات وسي من راسك. يا باطل ما عم يقبل. عبود يلا لشوف. يلا عم اقول لك. هيك ها هيك بدي اياكم مثل الاخوه، تحبوا بعض تحترموا بعض. يلا اطلعوا لفوق فرشوا لي بشي اوضه على السريع. تأمر عقيد. تأمر عقيد تفضل. شفته يا ابو عطا وعرفت بيته كمان. شو هالحكي يا ابو محمود؟ الله وكيلك لك احلى بشاره مني عمي ابو محمود. لك وين بيته؟ بس اللي وين مشان الله. طولوا بالكم يا اولادي طولوا بالكم، خلينا نعرف من الرجال. اخ يا ابو عطا اخ، بس لو كانت معي الشبرية او الطبنجة لكنت هلا قاتله ومرتاح منه. لك انا من يوم ما عرفته وانا ما بطلع من البيت الا وسلاحي معي. لك بس شلون اليوم نسيت ما بعرف. لك اخ وكل الله ابو محمود وكل الله. لا اله الا الله. لك لا الكلب عامل لي حاله شيخ ومفكر انه ما حدا بيعرفه. اي والله من بين الف رجال بطالعوا. وين ساكن الواطي؟ ساكن بحاره اسمها حاره البحرة. متاكد يا ابو محمود انه الكلب ساكن هنيك؟ لكن متاكد سيدي وعرفت البيت كمان. عقيد افاد فوت ابو شمام فوت. ما خلينا نروح على الصبح. هذا شكله ابو شومان. شو جابه؟ لك شو بعرف يصبر شوي. هلا ابو شومان. هلا فهد. شريف. شباب تسمع شوفي صوت هركشه. مظبوط. يلا امشي دوبنا نلحق صلاة الصبح. يلا. مين انت؟ تحسين مثل ما انك شايف. معناتها انت مالك ميت مزبوط. ايه مزبوط انا بسبع ارواح. وش من عبود؟ جاي تقتلني يا واطي؟ أنا جاي ياخذ حقي. لك أنا حق هاد؟ حق أبي اللي أكلتوه علي. لك كم مرة صرنا قايلين لك إنه أبوك إجا أخذ حقه على دوز بارا؟ بعدين إيش كان مفتكر لك عندي حق تجي بدك تقتلني؟ لك أنا رح بيمروا لك. ما لحقته عقيد. تحسين؟ مينو هاد اللي كان معك ولا؟ هذا رفيقي. رفيقك؟ شايف شو غربك هدول؟ والله لا خلي الشباب ينتفوا لك ياهم شعره شعره. صبحي مور عقيد جيب لي حبل ماكين لعيونك عقيد. دخيلك يا ابن عمي دخيلك الشيطان اللي عم بعقلي. انا بعرضك مشان الله سامحني. يا ابن عمك ما هيك؟ هلا تذكرتني لك ابن عمه عم تطلب منه السماح. لك ايش كان انا سامحتك؟ اهل الناس اللي حرقتهم راح يسامحوك. على كل حال انا راح بترك هون للصبح يجوا هن بياخذوا تارهم منك يا كلب. امشي. شو عامل انا؟ امشي عقيد انا بحارة عياش. لا انا بحارة البحرة. بحارة البحرة؟ شو جاي عم تساوي هون؟ بتكون عم تصرف. لا مرتي عم تخلف وجاي اجيب لها الداية من هون. شو كفرنا؟ ايوه يعني بحارة البحرة ما في داية؟ طلع فيني لشوف. والله الوش مانو غريب علي. لك انا وين شايفة؟ طلع فيني منيح معلم. هلا تذكرته هاد اللي اجى على ميدان الخيل وتوقع العقيد بقعودنا على الفرس. لك ايه والله. لك هذا مو انت ولا اللي اجيت لهنيك يومها؟ لك اني ميدان خيل واني ابقى عود وكل الله. لكن بلا تذكرتك.
انت يوم ما اجيت وقلت انك انت صاحب البستان يلي جنب ميدان الخيل وحكيت كلمتين مع ابو ادهم قدامنا، مين اللي كان بعتك ولا؟ والله يا ابو ضاي ما بعرف، ما بعرفهم للي بعتوني. ايوه يعني هذا انت بذاتك؟ ايه انا. ما بتعرفهم ما هيك؟ لا ما بعرف. شحطوا لي اياه على البايكي وواحد منكم يروح ينادي له لابو دياب يلحقنا لهنيك. شحطوه. ما كان العشب فيك هيك يا ابن عمي، الدم ما بصير مي. كلمة ابن عمي ما عاد بتقول ابنوب، تفهموا؟ لا انت ما دريت انه العقيد ابو ادهم انقتل. شو؟ ابو ادهم انقتل؟ ابن عمي انقتل؟ لك يا الله بوس ايدك، بوس ايدك يا عقيد، فكني فكني لروح اخذ بتارو وبعدين اعمل فيي شو ما بدك. لك انت من مين تاخذ بتارو؟ لا من اللي قتله. ليش انت بتعرف مين اللي قتله؟ لا ما بعرف. ليش انتو ما بتعرفوا مين قتله؟ امشي يا بشو امشي. شرف صحيح مور عقيد. خلوا عينكم علي. لا يورف عقيد. وشو ناوي تساوي بهالواطي عقيد؟ تحسين لازم يموت، بس هذا مهما صار بيضل ابن عمك. شايف ايدي هيلك وشو؟ ايه ورحمة ابو ادهم تحت التراب، إذا عابت لقطعه وزتها للكلاب. شو مفكر أنت لكان؟ بعدين أنا اللي بعرفه عن تحسين أنت ما بتعرفه. خلص عقيد اللي بدك إياه بيصير. أنت شو رأيك باللي عملوه؟ إذا كان بدك رأيي لازم يندبح مثل النعجة. مظبوط عم تحكي، وبيني وبينك انا كنت بدي اخلص عليه من وقت ما مسكناه، بس بنصير سالفه بتم الناس ليوم القيامه. لقيتها كبيره بحق بيت العياش. هلا هو مو قتل اثنين بالغوطه وحرقهم من رفقاته؟ بلا، وجبن ياخذوا تارهم مني انا. ايه بعرف، ليش ما تسلمهم يا خليهم هن يذبحوا وياخذوا تارهم منه؟ مو حلو بحقي لك ابو شوم، مو حلو بحقي يسلموا للغرب يذبحوه. بعدين انا وعدت المرحوم ابو ادهم اني اذبحه بايدي. وشو دخل المرحوم بهالقصه؟ قصه كبيره يا ابو شوم، قصه كبيره. روح هلا انت ريح ونام لك شي ساعتين زمان وتركني انا ادورها بعالي منيح. لا عقيد، لا يقوم يرجع رفيقه اللي هرب ويجيب حدا معه ويستفردوا فيك. يا ولا يهمك ابو شومان، علي الجيره ايش كان بيجي معه 100 واحد انا ماني سائل عنه. انت ما عليك، روح تيسر هلا. تأمر عقيد خاطرك. الله معك. صبحي. لك يا جماعة طولوا بالكم، عم قلكم صار لي أنا يومين ثلاثة ضعفان ما بعرف شي. عم قلك وين راح؟ باع الخان. قال في حساب بينه وبين شاهر بده يصفيه. وإذا كنت عم تكذب ساعتها سوي فيني اللي بدك إياه. كتفه أخي كتفه لشوف، إذا طلع صادق نرجع منفكه، وإذا طلع كذاب رح خليك كتف لحتى يموت. تحسين ابن عمي؟ ايه تحسين ابن عمك. وينه هلا عقيد؟ ملحوش جوا. بوس رجلك خليك. لا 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 استغفر الله العظيم، وقف على رجليك يا اخي. انا بعت وراك لانه هو ابن عمك مثل ما انا ابن عمي، بعت وراك عشان اخذ رايك. شو تاخذ رايي عقيد؟ معاش اللي بخالفك بالراي. بس انا بدي منك شغله واحده، وبرحمه ابوك لا تخجلني. خير. انا بدي اذبحه بايدي هدول. خلاص بس انوي يخلص منه، ما في حدا بيذبحه غيرك. منيح منيح، خليني اشوفه وابزق عليه لهالواطي. ماشي، بس مثل ما قلت لك. ها امرك عقيد. يلا شواربك هدول بدنا نتفلك كاهو شعره شعره يا واطي. لا يا عمر، لا يا ابن عمي، ما حبيت منك بنوب. انا ابن عمك الكبير، ما حلو تساوي فيني هيك. لك الله يكبرك، بدك تقتل اخي شاهر لك. يا ويلك مني، يا ويلك مني. لك والله واللي اسمه الله لخليك تشتهي تموت وترتاح. شو بدك تسوي فيني؟ ايه حقك تعرف ابن العم. اول باشتان بدي اقلع لك جوز عيونك، ثاني باشتان بدي اقطع لك ايديك،
بدي اقطع لك ايديك اللي حاولت تقتل فيهم اخي شاهر. بخيلك يا ابن عمي، بخيلك يا ابن عمي، برحمه جدك عياش تسامحني. تالت باشتان، بعد شي 10 ايام بتعرف شو بدي اعمل لك؟ بدي لا يا ابن عمي، دخيلك بلا. صبحي مور قبضاي، دور لي على شي بخلص خليني اقلع له جوز عيونه. لعيونك عبود، روح جيب الكرباج وسلى فيه شوي، شد له. ها أكيد دخيل كورشتي أكيد دخل الله عليك يا أكيد سال الله. وأبو أدهم هو اللي كان متفق مع أبو شرار إنه يقوص على المرحوم أبو قعود؟ لا لا مو هو. لكن ليش الوقت يقوص عليه؟ مشان يرمي بلا بين الحارتين. عم تحكي صدق ولا كذب؟ الله وكيلكم عم بحكي صدق. وأبو أدهم مين قتله؟ ما بعرف، أكيد هو. وين منلاقيه هلا؟ راح الخان هو، راح ليقتل شاهر. أنا رحت معه بس كان في واحد مع شاهر هربت منه، وأنا هربان منه ونافب منه فت على حارتكم، لقطوني رجالك وجابوني لهون. دخيل الله هيك، داخل على الله يا بكيت، والله العظيم أنا عم بحكي صدق. فكوا له رجليه والحقوني فيه. شو بدك تساوي؟ لك شو بدك تساوي؟ انت أخرس؟ شو رأيك تفكني؟ بعطيك قد ما بدك ذهب ومصاري. فكني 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 وخذ ذهب ومصاري. مصاري كتير كتير. عفارب عليك.